السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الدرس إن شاء الله غنتعرفوا على لي زادجيكتيف بوسيسيف و لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. إذا كما كتلاحظوا أولا غنتعرفوا على لي زادجيكتيف بوسيسيف، يعني لي زادجيكتيف هادو اللي كنتعرفوا بهم على الملكية، يعني ملي كنقول شي حاجة ديالتي أنا ولا ديالك أنت ولا ديالو هو ولا ديالهم هما ولا مفهوم. إذا أولا نتعرفوا على لادجيكتيف بوسيسيف ماسكولين سانغولي اللي كيتبع واحد لو نو اللي كيكون مفرد مذكر. عندنا اولا كنتكلموا دائما اذا غنهضروا دائما بالمتكلم ثم المخاطب ثم الغائب. اذا مون طون سون هادو هما ديال ماسكولين سانغولي. اذا مون ملي كتكون عندك في لا فراز موا ولا جو راه كتوريك بانه راه خصك تستعمل مون. اذا الا كان داك لو نون اللي بعد منها ماسكولين سانغولي. طون ملي كتكون عندك توا ولا تو، سون الا عندك il ولا لوي. مثلا كانوا نقولوا لو ستيلو اي ا توا، اذا كنقولوا سي طون ستيلو، هذا ستيلو ديالك، اذا ستيلو ديالك. بالنسبه للفيمينين سانغولي عندنا ما تا سا، كتحفظهم بهاد الزرقاء، ما تا سا ما تا سا، مفهوم؟ مون طون سون ما تا سا. بالنسبه للفيمينين نقولوا مثلا سي لا روب دو مالكه، كنقولوا سي سا روب، سي سا روب يعني لا روب ديال ملكه، لا روب ديالها سي سا روب، مفهوم؟ إذا إلا كانت سي لا روب دو توا مثلا غنقولوا سي تا روب، سي لا روب ا موا مثلا سي ما روب، داكوغ. بالنسبة لو ستيلو كما شفتو استعملنا فيه طون، مفهوم؟ حيت هو مذكر لو ستيلو، أما لا روب فهي فيمينان، إذا استعملنا فيها سا. إذا على حسب واش كنهضروا على شي واحد، هنا كنهضروا على ملكة استعملنا سا، ديك اس دائما ديال الغائب. بالنسبه للتي تا ولا التون ديال المخاطب ديالك انت ولا ديالك انتي. بالنسبه لام مون ولا ما كتكون ديال المتكلم انت اللي كتهضر، يعني ديالي كتقول لو ستيلو اي ا موا، اذا سي مون ستيلو. سي لا روب، اذا سي لا روب ا موا سي ما روب. اذا هذا فيما يخص لي زادجيكتيف بوسيسيف ماسكولين سانغولي و فيمينين سانغولي. بالنسبة لزادجيكتيف بوسيسيف ماسكولين و فيمينين، يعني ملي كيكون داك لو نون يكون ماسكولين ولا فيمينين بحال مثلا لو فيلو اي انو كنقولوا نوتر فيلو، يعني هاد الدراجة ديال حنا كنقولوا دراجتنا، باش كنستعملوا نوتر فيلو. لا كلاس افو فوتر كلاس. لا مامون دي بوتي زونفون، لا مامون ديال لي بوتي زونفون ماشي ديالنا حنا نو ولا ديال نتوما فو، ولكن ديال لي بوتي زونفون لوغ مامون. اذا كنستعملو نوتر ملي كتكون عندنا نو، كنستعملو فوتر ملي كتكون عندنا فو اولا شي حاجه بحال هكا كتشير لديك فو، وكنستعملو لوغ الا كانت عندنا il ولا شي اسم عنده لي افيك اس بحال دي بوتي زونفون ولا لي بوتي زونفون. مزيان. إذا هذا نوتر فوتر لوغ. إذا هادو إمتى كنستعملوهم؟ ملي كتكون حاجة وحدة، مفهوم؟ يعني ماشي بلوغيال وكنتشاركو فيها حنا بزاف ولا نتوما بزاف ولا هم بزاف. بالنسبة لي زادجيكتيف بوسيسيف بلوغيال، يعني ملي كيكون داك لو نون اللي تابع هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف بلوغيال كنستعملهم مي تي ولا سي. هادو الا كانوا بزاف ديال الحوايج ديال واحد الشخص، مثلا لي زافير دو لاميا، يعني الحوايج ديال لاميا بوحدها سي زافير كنستعملو سي حيت ديال لاميا. الا قبيله قلنا ملي كيكون غير كنستعملو هذيك اللي فيها اس. الا كانوا لي زافير دو توا غنقولوا تي زافير، غنستعملو تي، فهم؟ الا كانوا لي زافير دو موا غنستعملو مي. بالنسبه لنو فو لور، يعني بزاف ديال الحوايج كيتشاركوا فيهم بزاف ديال الناس. مثلا لي بارون دو نو، يعني الاباء ديال حنا غنقولوا نو بارون، يعني اباؤنا، فهم؟ اذا استعملنا نو. علاش استعملنا نو؟ حيت عندنا تما نو لي بارون دو نو، ديك نو هي اللي وراتنا واش نستعملوا نو، فهم؟ اذا ديال البلوريال هما هادو نو فو لور. الا كانوا لي بارون دو فو غنستعملوا فو بارون. Là, quand les parents de par exemple des petits enfants maintenant, c'est leurs parents, leur avec s. Dans l'ordre de mais t c ou la non leur دائما كيتبعهم هما
واحد لو نو، واحد الاسم اللي عنده اس في الاخير، يعني بلوريال، يعني جمع. مفهوم؟ العلامه ديال الجمع كما كتعرفوها في الفرنسيه هي اس ولا اكس. واضح؟ إذا نمر لشيء آخر. إذا هنا عندنا exercice complete par un adjectif possessif qui convient. إذا نحاولوا نستعملوا واحد الادجيكتيف اللي هو مناسب في هاد l'exercice. مريم porte robe. إذا باش غنعرف اش من adjectif غنستعملو، غنلاحظ robe يعني اللي كاينه بعد هاد الفراغ واش هي féminin ولا masculin، واش هي singulier ولا pluriel، واش هي مفرد ولا جمع، واش هي مذكر ولا مؤنث، وديال من. اذا هنا ديال مريم، مفهوم؟ غوب وحده. كتقول واش كنقول لو غوب ولا لا غوب، مفهوم؟ غاماسي افير، افير عندها اس، وغاماسي عندها او زد، او زد كتكون ملي كنستعملو فو، كنهضروا مع فو. نو رونجون شومبر، عندنا هنايا نو وعندنا الشومبر ما عندهاش اس. جو فيت انيفرسير، اذا عندي جو وانيفرسير ما عندهاش اس، هي سينغولي مفردة. Les enfants arrosent jardin. Tu as oublié trousse à la maison. إذا كنشوفوا داك الاسم اللي بعد l'adjectif possessif وديال من، ديال داك لو سوجي، ديال الفاعل اللي سبق في لا فراز. غنشوفوا لا كوريكسيون ان شاء الله ونتعرفوا على لي زادجيكتيف بوسيسيف اللي مناسبين يكونوا في هاد الفراغات. إذا واضح؟ إذا كنلاحظوا دائما الاسم اللي جاي بعد l'adjectif possessif و لو سوجي على من كنهضروا. في الاول كنهضروا على مريم، الثاني غاماسي عندي او زيد الى اخره. نو جو لي زونفون و تو في الاخر. كنتمنى يكون يعني الفكره واصله. لاحظوا معايا لا كوريكسيون. اذا بما اننا كنهضروا على مريم يعني هي، مفهوم؟ بورت روب، اذا روب فيمينا غنستعملو سا روب. علاش استعملنا سا؟ حيت كنهضروا على مريم، ولا روب فيمينا سينغولير. غاماسي غنستعملو اما فوتر ولا فو، على حساب افير واش عندها اس ولا ما عندهاش. اذا عندها اس غنستعملو فو. نو رونجون عندنا نو غنستعملو اما نوتر ولا نو. عندنا الشومبر ما عندهاش اس غنستعملو نوتر. الا كانوا الشومبر باس غنستعملو نو، ان او اس. عندي جو فات مون انيفرسير، كنهضر على جو، اذا اما مون ولا ما. انيفرسير مذكر داكور ماسكولين، اذا غنستعمل مون. لي زونفون اروز لور جاردان. لور لاحظوا استعملنا لور، علاش؟ حيت كنهضروا على لي زونفون الاطفال، يعني شي حاجه ديالهم هما. هاد الحاجه ديالهم وحده جاردان ما عندهاش اس في الاخر، اذا استعملنا لور سون اس. Tu as oublié ta trousse à la maison. إذا استعملنا تا، حيت لا trousse féminin singulier مفردة، مفهوم؟ وكنهضروا على tu، إذا ديالك انت، إذا غيكون إما طون ولا تا ولا تي او اس، مفهوم؟ إذا استعملنا تا، واضح؟ ما استعملناش طون. ندوزو لي زادجيكتيف ديمونستراتيف نهضروا عليهم بطريقة وجيزة. إذا جمعتهم كاملين هنايا. لاحظوا معي سو، امتى كنستعملوا هذا السو؟ اللي كيكون الاسم اللي بعد منه ماسكولين سينغولير. كومونسون باغ اون كونسون. اكزومبل سو غارسون. اذا كنستعملوا هذا السو ملي كيكون الاسم اللي بعد هذا السو ماسكولين سينغولير مفرد مذكر. غارسون كنقولوا لو غارسون، اذا استعملنا سو. بالنسبه يعني وخص الاسم يبدا بان كونسون. بالنسبه الا كان ماسكولين سينغولي وكيبدا بان فويل، لي فويل هما ا او يو او ايغريك، الا بدا بهادو كنستعملو سيت سي او تي، مفهوم؟ واحد تي. الا كان ماسكولين سينغولي مفرد مذكر. عندنا مثلا اكزومبل سي طونفون. لاحظوا اونفون باش كتبدا ب او، وكنقولوا ان اونفون اذا هو ماسكولين سينغولي. بالنسبه لسيت جوج ديال تي فيمينا سينغولير، مثلا سيت في، واضح؟ سيت في حيت كنقولوا اون في.
دابا ندوزو للبلوريال. بالنسبة للجمع سواء يكون مذكر أو مؤنث، يكون جمع مذكر أو جمع مؤنث كنسميوه سي او اس. نشوفو هاد ليكزارسيس. complete par l'adjectif démonstratif. لاحظوا كنشوفوا دائما الاسم اللي بعد الادجيكتيف بوسيسيف هو باش كنعرف شنو ندير. فواتور، انيمو، كار، اربر. هادوك اللي كنشوفوا، هادوك اللي كيحكموا ليا على الادجيكتيف ديمونستراتيف. عفوا الا قلت بوسيسيف قبيله كنهضروا على ديمونستراتيف، اسم الاشاره. واضح؟ فواتور كنقولوا لا فواتور، انيمو لي زانيمو حيت عندها اكس، كار لو كار، اربر ان اربر. فهم؟ اذا خصني اولا نحددوا واش مفرد او جمع او مذكر او مؤنث. شوفوا لا كوريكسيون التصحيح ديال هذا التمرين. اذا قبل ما نشوفوا التصحيح، اذا كنقولوا لا فواتور. داكوغ؟ اذا سيت فواتور. اذا هذا هو التصحيح. سيت فواتور استعملنا سيت بجوج ديال التي حيت لا فواتور فيمينا. انيمو استعملنا سي حيت لي زانيمو بلوريال. سو كار استعملنا سو حيت كار كيبدا بكونسون وهو ماسكولين. سيت اربر استعملنا سي بواحد التي حيت اربر ماسكولين سانغوليي وكيبدا اون فويال. كنتمنى انكم استفدتوا في هذا الدرس، وشكرا لكم بزاف على الوفاء ديالكم لهذه القناه، والى اللقاء في درس اخر.